السلام عليكم. القضية اللي دايرة الروينة اليوم في فيسبوك هي بئر المازوت في دوار أحسينات بجهة القنيطرة. القصة بدات فاش كانوا العمال كيحفروا بئر عادي الماء حتى تفاجئوا بسائل كحل وخاطر والريحة ديالو مجهدة كتشبه تماما للمحروقات. الفيديو اللي نشروه فيسبوكي حر شعل العافية في مواقع التواصل، وشفنا فيه كيفاش هاد المادة كتشعل فيها النار بسهولة، وحتى جربوها في ماكينات ميكانيكية وخدمات. ولكن واش هاد الشي كيعني أننا لقينا الذهب الأسود؟ الدرك الملكي دخل على الخط وحضر لعين المكان باش يفتح تحقيق ويأمن البلاصة. ومن جهة أخرى الخبراء كيقولوا باللي خاصنا نتسناو التحاليل المخبرية، حيث هاد السائل يقدر يكون مجرد مواد عضوية متحللة تحت الأرض أو بقايا زيوت قديمة تسربت للتربة، وهاد الواقعة فايت وقعات في بلايص أخرى وما كانش نفط خام. بين المتفائلين اللي كيتسناو هاد الخير وبين المشككين اللي كيقولوا هاد الشي غير buzz، الحقيقة غادي تبان في الأيام القليلة القادمة ملي يخرج التقرير الرسمي. وانتم شنو بان لكم في هاد الواقعة؟ واش كتثقوا باللي المنطقة فعلا فيها ثروات نفطية ولا القضية فيها لبس؟ خليوا لينا آراءكم في التعليقات وما تنساوش تبارتاجيو الفيديو باش يوصل للجميع.